السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسق الآجال، والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل، والحرام ما حرم، والدين ما شرع، والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، إن الله سبحانه وتعالى خلق الدنيا والآخرة. ما كان شيء وهو قبل كل شيء. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما، إشارة إلى عدم الكون والمكان. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. شيء واضح، ما كنا شيء. من أنا ومن أنتم؟ هذا حبيب الله يقول: الحمد لله الذي خلقني ولم أك شيئا. هذا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يقول: الحمد لله الذي خلقني ولم أك شيئا. فالخالق أدرى بخلقه، وصانع أدرى بصنعه، والمالك أدرى بملكه وملكه. فهذه الأرض ما ملكتها وما بسطتها، سواء تملكه العرب أو العجم، ولكن الأرض لله. إن الأرض لله. سواء كانت الملوك ملوك العرب والعجم، ولكن الله تعالى يقول: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. هذا الأمر بيديه، الملك لله. فما خلقت شيء، ما سخرت البحار، ما سخرت الأنهار، وما أرسيت الجبال، وما رفعت السماء. لا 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 لا، بل هو الوحيد الأحد الذي خلق كل شيء وهو غير مخلوق، الذي قهر كل شيء وهو غير مقهور، الذي ملك كل شيء وهو غير مملوك. هو يقول: والأرض فرشناها فنعم الماهدون. من أين السماء؟ يقول: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. من أين الأمطار؟ فيقول: أنا صببنا الماء صبا. من أين الجبال؟ فيقول: والجبال أرساها. من أين بترول وجيس ومعادن؟ يقول: هو يقول: قدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. فهو الذي خلق كل شيء. من أين ماء عذب؟ يقول: هذا عذب فرات سائغ شرابه. ومن أين أجاج؟ يقول: هذا ملح أجاج. لم لا يلتقيان؟ يقول: بينهما برزخ لا يبغيان. وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله؟ ثم هو يتهدى: أمن خلق السماوات والأرض أنتم وأنزل لكم من السماء ماء
بصنعكم فأنبتنا به حدائق ذات بهجة بجهدكم هل تدرون من أنتم؟ ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله؟ ألم نجعل الأرض مهادا؟ هذا بأيديكم، والجبال أوتادا، الصخور أنتم صنعتم، وخلقناكم أزواجا أم خلقت نفسك؟ سؤال عجيب في القرآن. أم خلقوا من غير شيء؟ صدفة أم خلقوا من غير شيء؟ بس نزلت خلية لا ندري من أين نزلت وربت وأنبتت كل شيء، كلام المجانين. فالقرآن يقول أم خلقوا من غير شيء؟ لا أبدا. لا يقول شاعرنا هیچ چیزی خود به خود چیزی نشد، هیچ آمن پنجره تیغی نشد، هیچ حلوایی نشد استاد کار، تا غلام شکر ریزی نشد، مولوی هرگز نشد مولای روم، تا غلام شمس تبریزی نشد. ام خلقوا من غیر شیء؟ هل يقول بهذا؟ هل من أحد يقول بهذا الكلام كلام السفهاء؟ لا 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 لا, لا يمكن. طيب سؤال آخر، أم هم الخالقون؟ خلقت نفسك في دبي، وخلقت نفسي في باكستان، خلقت نفسك من أحسن القبائل قبيلة العرب، وخلقت نفسي من قبائل العجم بخيارك أو بخياري. لا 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 لا. أم خلقوا من غير شيء؟ لا. أم هم الخالقون؟ لا. أم خلقوا السماوات والأرض؟ لا. فمن خلقها؟ من خلق الكون؟ من رفع السماء ومن دحى الأرض ومن أرسل الجبال ومن سخر الأنهار؟ من هو؟ بل ادارك علمهم في الآخرة. هذا يعجز عقول الناس. لا ندري من هو، لا ندري. من خلقني؟ لا أدري. لما خلقني؟ لا أدري. لما يميتني؟ لا أدري. فجاء الجواب، أرسل الله تعالى الأنبياء والمرسلين، أحسن الناس، أشرف الناس، أكرم الناس، أعز الناس، أعظم الناس، أذكى الناس، أبهى الناس، من لدن آدم إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هل كلم أحدا من الملوك؟ هل كلم أحدا من الوزراء؟ هل كلم أحدا سماحة الشيوخ؟ هل كلم أحدا ملوك العرب والعجم؟ لا. كلم موسى تكليما. هل سلم ربنا أحدا من الملوك والوزراء والأغنياء والعرب والعجم؟ وما من كان قبلنا، من هو موجود معنا، ومن هو كائن بعدنا، هل سلم على أحد؟ هل بلغه التحية من ربه جل وعلا؟ لا. وهذا نوح يقال له سلام على نوح في العالمين. من يسلمه؟ ربه جل جلاله. لو أحد الملوك سلمني وددت أن أصور ثم أكبر ثم أعلقه في غرفتي. أما ترون هذا الملك يصافعني؟ فيا له من مكانة نوح، يقال له سلام على نوح في العالمين، سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على إلياسين، سلام على المرسلين. وعجبا ما كلم البشرية، ما سلم البشرية، ما كلم أحد. هذا موسى يرعى الغنم، رجل فقير طريد خائف مطرود يخاف على نفسه، ويرعى الغنم 10 سنين في الأودية والجبال، وها هو في الطور، وها هو في وادي المقدس طوى،
فهو متحير ينظر إلى الشجرة تسقط جمرة فآخذها لأنه ضل الطريق. قال أو أجد على النار هدى، لأنه كان في ليلة ظلماء فقال لعلي آتيكم منها بقبس. كلمة قبس تدل كانت الليلة مظلمة، أو أجد على النار هدى هذه تدل ضل الطريق. وقال لعلكم تصطلون هذه الكلمة تدل كانت الليلة باردة. فترك أهله وأتى واد وإذا بشجرة تشتعل نارا، فلم يتأمل ولم يتبصر، بس وقف ينتظر تسقط جمرة فآخذها وأرجع إلى أهلي. لما ما سقط فتحير وبهت لأن الشجرة أخضر ما كان، يا خضارته ونضارته هي ولا الضوء موجود، الحرارة غير موجود، النار موجود والحر غير موجود، الشجرة تحترق وخضارتها هي ففزع. ايش هو في هذه الكيفية إذ نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك. سبحان الله. إذا أحببت أحدا فقلت له تعالى اقعد نتحدث. شيخ أبو حمزان قال تذهب إلى بيتي وتتعشى، ما قالت تتعشى في المركز. فهذا الله يقول لموسى اخلع عليك اقعد نتحدث قليلا، بيني وبينك علاقة أنت لا تدري يا موسى. اخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. كلام طويل، مالك الكون والمكان يكلم بشر، من يقدر عظمة هذا البشر؟ فإن الله سبحانه وتعالى كلم الأنبياء وأكرمهم وشرفهم حتى بعث محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم أعلى الرسل أفضل الرسل خاتم الأنبياء. سلم الأنبياء كلمة واحدة سلام على المرسلين، سلام على فلان وفلان، ولكن لما سلم على حبيبه وصلى على نبيه سلم على المرسلين وجمع بين أمرين لحبيبه صلى وسلم وأمرنا بالتسليم، وجاء بكلمة طويلة وببدايتها بإن ثم باسم الجلالة الله ثم بالملائكة بالضمير لا بألف واللام، جاء بالتكرار كرر اسمه إن الله وملائكته، يعني إن الله وملائكة الله، إن الله وملائكة الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فجاء سيد الإنسان، ومن الصدفة اليوم يوم ولادته، اليوم يوم تذكرت الآن، فجاء هذا اليوم جاء صبح اليوم اثنين، لا يوم الاثنين، سبحان الله اجتمع. وكيف حفظ الله تاريخ العرب؟ لا يكتبون، ولكن كيف الله سبحانه وتعالى حفظ على سيرته من ولادته إلى وفاته؟ إذا تأملنا ورأينا لا ينقص شيء من سيرته. صباح الاثنين طلع الفجر من الشرق وطلع فجر العالم والآخرة في مكة المكرمة. طلوع الشمس من شمال الشرق وطلوع من أين آتي بالكلمات؟ ما أنا رجل عجمي ما عندي تعبيرات. يا لها من فصاحة بنات مدينة لما
دخل النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لما دخل مدينة المنورة ويوم الجمعة، والنساء صعدت على البيوت لترى رسول الله، والبنات الصغار والأطفال خرجوا ليستقبلوه. فلما ارتفع وجهه الشريف من ثنية الوداع، أولا ظهرت الناقة وخلفها هكذا اطلع، فلما وصل إلى عنقه الشريف فرأت البنات هذا رسول الله، فبلا تعليم أحد، ما علمهن أحد إذا جاء فقلنا هذا، لا، بمجرد ما رأيناه قلنا طلع البدر علينا، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بأمر مطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا بك يا خير داعي. فجاء وتنور العالم وسطع نور، ولد مختونا مقطوع السرة وغسيلا طاهرا متطهرا، لا داعي ليغسله أحد. ولما وضعت أمه فمر عليه 5 دقائق فتقلب وسجد سجدة ورفع إصبعه إلى السماء، فتحيرت أمه، أخذته في حجره فانفرجت فرجة في السقف، ونزلت سحابة وتغشته فسمعت الهاتف. هذا حديث ضعيف ولكن في الفضائل. فسمعت هاتف يقول طوفوا به مشارق الأرض ومغاربها ليعرفوا اسمه ونعته وصورته، وآتوه خلق آدم ومعرفة شيخ وشجاعة نوح وقلة إبراهيم واستسلام إسماعيل وفصاحة طالع وحكمة لوط ورضاء إسحاق وبشرى يعقوب وجمال يوسف وشدة موسى وحب دانيال ووقار إلياس ولحن داود وقلب أيوب وطاعة يونس وعصمة يحيى وزهد عيسى عليهم السلام، وأغمصوه في أخلاق النبيين. هكذا شرف العالم بمجيئه. نور انتشر النور على وفق طلوع الفجر. ربيع الأول 12 يوم الاثنين عام الفيل، هذا حساب عربي. حساب ميلادي 22 أبريل 571 ميلادي و22 أبريل. وميلاد حسابنا نحن تقويم الهند، لكل بلاد كان تقويم كالندر. تقويم الهند شهرنا جير والتاريخ 1 والسنة 668 هندي. هكذا التاريخ حفظ جميع زواياه. يا رجل طفل ولد يتيم لا يبالي به التاريخ، ولكن هذا طفل عجيب. التاريخ كلهم يقظان، الكون والمكان يقظان، لا يفقد من هذا الطفل شيء. سيد الأولين والآخرين، نبي الأنبياء، نبي رسول الإنس والجن. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن ما مر بشجر إلا قال السلام عليك يا رسول الله.
رسول النبات ما مر بحجر إلا قال السلام عليك يا رسول الله. فرسول الجبال والأحجار سجدت له ناقة سجدة، رسول البهائم والحيوان وتقربت إليه شجرة. متى؟ هو ابن 12 سنة وخارج إلى الشام، وبحيرة أضاف القافلة قافلة العرب مع أبي طالب، فتأخر فتلب فجاء والناس قد أخذوا مقاعدهم، فما بقي الظل من الشجرة، فجلس في الشمس فرأى بحيرة أسرعت أغصان الشجرة فظللته. في صغره معروف هذا رسول الله، في صغره معروف. إن الله سبحانه وتعالى لم يحلف بحياة أحد، حلف بحياته وقال لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. هذا كليم الله يقول رب اشرح لي صدري، وهذا حبيب الله يقال له ألم نشرح لك صدرك. هذا كليم الله يقول ويسر لي أمري، فهذا حبيب الله يقال له فسنيسرك لليسرى. وهذا آدم يقال له ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي، ويقال لحبيب الله سنقرئك فلا تنسى. هذا نوح يقال له أن تكون من الجاهلين، عقاب شديد. ويا سبحان ما أعجب هذا العقاب، عاقبه ربه، ولكن العجب يأخذ العفو قبل العقاب. ينبغي أن يكون المعافاة بعد العقاب. لما فعلت هذا؟ سامعني، طيب عفوت عنك، هذا قانون العقاب. لما أسأت؟ سامعني، طيب عفوت. هذا أسلوب عجيب. جاء المنافقون ويعتذرون فيقبل عذرهم، ما أعجب ربه قبول عذرهم فعاتبه، ولكن العجيب عفاه قبل العقاب وقال له عفى الله عنك لما أذنت لهم. عفى الله عنك لما أذنت لهم. سبحان الله. يقول لداود لا تتبع الهوى، ويقول لحبيبه ما ينطق عن الهوى. يقول إبراهيم واجعل لي لسان صدق في الآخرين، ويقول لحبيبه ورفعنا لك ذكرك. فجاء بعلم الأولين والآخرين، هو بين من نحن وما نحن. من نحن؟ عباد الله. لما نحن؟ لعبادة الله. ايش هذه الكائنات؟ فصاحب العلم يقول دار الغرور، أهل دبي يقول لا دار السرور. فمن نطيعه؟ أهل دبي أو حبيب الله ورب الحبيب، كلاهما متفقان ويقولان دار الغرور، متاع الغرور لا تساوي جناح بعوض، وكبيت العنكبوت، وكسراب بقية يحسبه الظمآن ماء. ويقول حبيب الله مثل هذه الدنيا، توجهوا، مثل هذه الدنيا مثل ثوب شق من أوله إلى آخره فبقي متعلقا بالخيط، فيوشك ذلك الخيط أن ينقطع. هي 3 أيام، يوم الأحد مضى ما بيدي منه شيء، ويوم الثلاثاء لا أدري أدركه أم لا، ويوم الاثنين هي أنفاس، وهي لحظات، وهي ساعات، وهي ثواني، وهي دقائق. هي الحياة. يوم أنت فيه الليل والنهار،
يبليان كل جديد ويقربان كل بعيد وياتيان بكل معود. وإن الدنيا لها أبناء وإن الآخرة لها أبناء ولكل واحدة منهما بنون. فأرجوكم وألتمس منكم فإن استطعتم ألا تكونوا من بني الدنيا فافعلوا، فإنكم اليوم في دار العمل ولا حساب، وأنتم غدا في دار الحساب ولا عمل. هو لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. فرب الحبيب وحبيب الله أخبرونا من خلق هذا الكون، فجاء الخبر والله خلقكم، فجاء الخبر إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض. من خلقني؟ الله خلقك. كيف خلقني؟ من تراب، ثم كيف من نطفة، ثم كيف خلقني؟ ثم خلق النطفة علقة، ثم فخلق العلقة مضغة، ثم فخلق المضغة عظاما، ثم فكسى العظام لحما، ثم أنشأني خلقا آخر، ثم السبيل يسر، ثم أماتني فأخبر، ثم إذا شاء أنشر، ثم فريق في الجنة وفريق في السعير. ثم تسمعون النداء يا عبادي إني أنصت لكم منذ أن خلقتكم إلى يومكم هذا. أسمع أقوالكم وأرى أفعالكم. حاولتم أن تكون دبي جنة ما استطعتم. ويا للأسف لو خلقت لي الدنيا جنة وخلقتها جنة وسويتها ومهدتها وزينتها ورفعت منزلتها وفعلت فيها الأفاعيل حتى اطمأنت نفسي هي دنيا التي كنت أريدها، وقعدت فيها وتمتعت فيها. فهل من أحد ينقذني من الموت؟ أريد أن أبقى. طيب أنا أرضى بالموت، ولكن اتركوني 300 سنة 400 سنة، اتركوني حتى أتمتع بدنياي. كم اجتهدت وكم تعبت وكم كلفت نفسي وكم تفكرت وكم ثم زينت ما زينت وبنيت ما بنيت وصنعت ما صنعت. اتركوني 100 سنة 200 سنة 300 سنة لا بأس أموت، ولكن وإذا المنية أنشبت أظفارها ألفيت كل تميمة لا تنفع. ماذا هو ملك من ملوك بني إسرائيل بنى قصرا وأجاده وأجمله وأحسنه، ثم نادى العوام أخبروني كيف قصري؟ قالوا ما أحسنه وما أجمله وما أكمله. كل الشعراء بالغوا في القصائد. في خلف الناس رجلان ساكتان مطرقان رؤوسهما، فرأى الملك ما لكما لا تنطقان، ما لكما لا تتكلمان؟ فقالوا أيها الملك إن قصرك أحسن مما قالوا وأجمل مما أنشدوا، ولكن بس لولا فيه عيبان لا كمل كل شيء، وينبغي للناس أن يتنافسوا فيه. فبهت الناس وتهير الملك قال إيش ما رأيت فيهم؟ إيش ما هما أيهما؟ قال أيها الملك اعف عنا، بس العيب الأول تموت، العيب الأول تموت وتترك هذا القصر، والعيب الثاني وكل بيت وإن طالت سلامته يوما ستدركها النكباء والحوض.
العيب الثاني يخرب هذا البيت، تخرب هذه الدار، ولا تبقى فيه إلا بيوت العنكبوت، ولا تمر فيه إلا الرياح المجنونة، لا يدخل فيه أحد، بس فالباقي كله طيب. قال ما تركتم شيء، وهل هناك قصر، وهل هناك بيت لا يموت صاحبه؟ قالوا نعم. قال أين؟ قالوا ليس في الدنيا، هي الجنة، هي الجنة. ألا المشمر للجنة فإن الجنة لا قطر لها، وهي ورب الكعبة نور يتلألأ، وريحانة تهتز، وقصر مشيد، ونهر مضطرد، وثمرة نضيجة، وزوجة حسناء جميلة لو بصقت بصقة في 7 أبحر لعذب ماؤها، لو أن بنانا من بنانها بدا لغلب ضوءه ضوء الشمس كما يغلب ضوء الشمس ضوء النجوم، لو بدا معصمها لأشرقت الدنيا بما فيها، خلقت من المسك والعنبر والزعفران والكافور، وقصرت في خيام النعيم، وغذيت بماء التسنيم، طاهرة بريئة من البول والبراز ومن الموت والبلاء، طاهرة كاملة نقية زكية جميلة حسينة ناعمة خالدة مقيمة وافية كاسية متطيبة طيبة كاملة كاسية، مؤمنات مخلصات غافلات محسنات. من أين أتي بالكلمات؟ زوجة حسناء جميلة، وحلل كثيرة في مقام أبد، في دار سليمة، وفاكهة وحبرة، ونعمة وقدرة، في محلة عالية بهية، دار خلقها الله تعالى بيده ثم ختم عليها، لم يرها أحد من خلقه، ويخطفها كل يوم 5 مرات، ويقول لها ازدادي طيبا لأوليائي، وازدادي حسنا لأوليائي، وهي تقول يا رب يا رب، طابت أثماري وابتردت أنهاري، واشتقت إلى عليائي، فعجل إلي بأهلي، فقد قطر غرسي وحريري وسندسي واستبرقي وعبقريشي وذهبي وفضتي ومائي ولبني، عجل إلي بأهلي، تلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لا يا مشايخ الكرام سامحوني، ليس نحن الذين حاولوا أن تكون الدنيا جنتهم، بل من كان قبلنا آلاف وملايين حاولوا واجتهدوا أن يجعلوا دنياهم جنة، ومن يأتي بعدنا يحاولون أن تكون الدنيا جنتهم. والله الذي لا إله غيره، الذي يملك الكون والمكان، الذي كتب الآثار ونسق الآجال، الذي أمره بين الكاف والنون، الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، الذي لا راد لقضائه، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع ولا راد لما قضى، ما شاء كان كما شاء كان في الوقت الذي شاء على الوجه الذي شاء من غير زيادة ولا نقصان. هو الخلاق الخافض الباسط، هو فصل وفصله قوله فصل، وبعده حق وقوله حق. دنيا دار غرور، دار الغرور متاع قليل، دار زوال وانقطاع، دار زوال وانقطاع. لا تنافسوا، اشتغلوا بها لا تنافسوا، تمتعوا منها لا تحرصوا، كلوا منها واشربوا لا تطعموا. بئس العبد عبد دنيا مطلوبها، بئس العبد عبد هوى يضله. الأنبياء قالوا، الأنبياء أخبروا مقصد حياتكم الله، اطلبوا ربكم
اطلبوا ربكم هو يبشركم يا ابن آدم اطلبني تجدني، إن وجدتني وجدت كل شيء، إن فتني فاتك كل شيء، ليس كمثله شيء اطلبوه، إن وجدنا كل شيء، إن فقدنا كل شيء. هو الذي خلق كل شيء، وهو الذي قبل كل شيء وبعد كل شيء وفوق كل شيء ودون كل شيء وخالق كل شيء ومالك كل شيء ورازق كل شيء، ولا يعجزه شيء ولا يغلبه شيء ولا يعوده شيء ولا ينام عن شيء ولا يشغله شيء، وليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الخالق غير مخلوق، القادر غير مقدور، الجابر غير مجبور، المالك غير مملوك، الناصر غير منصور، الراحم غير مرحوم، الحافظ غير محفوظ، الرب غير مردود، المالك غير مملوك، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق الباري المصبر الغفار، القهار القهار، الرزاق الفتاح، العليم القادر، الباسط الخافض الرافع، المعز المذل، السميع البصير، الحكم العدل، اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحسيب المقيت الجليل، الكريم الرقيب، المجيب الواسع، الباعث الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين البلي، الحميد المحصي، المبدي المعيد، المحيي المميت، الواجد الماجد، الأحد الصمد، القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعال، البر الصداق، المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع، الغني المغني، المانع الضار، الهادي البديع، الباقي الوارث، النور الرشيد، الصبور جل جلاله. لله الأسماء الحسنى لا يصفه الواصفون، لا تدركه الأبصار، لا تراه العيون، لا تخالطه الظنون. هذا البحر قريب اجعلوه مدادا، فاستنصروا 7 أبحر فتكونوا مدادا، فاقطعوا الأشجار، عندكم قليل، تعالوا عندنا باكستان ونذهب إلى برازيل، أكبر غابة في برازيل، نقطعها قلما، الأشجار قلما، والبحر مدادا، ثم استقصنا حول البحار وجلسنا على شاطئ البحار، أنتم العرب ونحن العجم، أدرى بلغتكم ولكن لا بأس، اكتبوا بالعربية، أنا أدرى بالأردية من العربية، أنا أكتب بالأردية، اكتبوا بالعربية، وهذا بالفارسية، وهذا بالهندية، وهذا بالبنجابية، وهذا بالبشتو، وهذا بمكراني، وهذا ببلوشي، وهذا ببلتستاني. الآن رجعنا من جيبوتي، هذا بلغة جيبوتي، هذا بلغة حبشي، هذا بلغة عقاري، وهذا بلغة افريقي، وهذا بلغة امريكي، وهذا بلغة استرالي، وهذا بلغة ايطالي، وهذا بلغة لا ندري كم لغات. جاءوا كل اخذ القلم ومعه كصدر الارض مسطوحة. اكتب يا عبدي، بدأنا نكتب ثم تفكرنا نستنصر الملائكة، أيها الملائكة تعالوا فأثنوا على ربكم ونحن نثني على ربنا. نزلت الملائكة مع جبريل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت وحملة العرش، ثم الملائكة أقل علما من الأنبياء، فنادينا من لدن آدم إلى نبينا صلوات الله عليهم وسلامه، يا آدم، يا نوح، يا إبراهيم، يا موسى، يا عيسى، يا يحيى، يا زكريا، يا داود، يا سليمان، يا أيوب، يا فلان، يا يوشع، يا إلياس، ويا يوسف، يا يعقوب، يا إسحاق، يا إسماعيل، تعالوا عليهم الصلوات والتسليمات. ويا حبيب الله، يا نبي الله، يا رسول الله، تعال أنت اقعد معنا نكتب.
نزلناهم، والموتى بعثناهم، والأحياء علمناهم، والملائكة استنصرناهم، والأنبياء ناديناهم فجلسنا وقعدنا وبدانا نكتب كيف ربي، كيف ربنا، كيف ملكه، كيف علمه، كيف رحمته، كيف حسنه، كيف جماله، كيف بطشه، كيف عطاؤه، كيف وحدانيته، كيف لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. يا معشر العرب نافسوا، هذا ميدان المنافسة. أين أنتم من طين وتراب؟ أين أنتم من طين وتراب؟ ما خلقنا لهذا، ما خلقنا للغوص في البحار، ما خلقنا لرفع البنيان. لا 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 لا، تعال أنتم أدرى بربنا منا، القرآن بلغتكم والرسول منكم وكفى بكم شرفا. كنت في مدينة في الحج قبل 10 سنين، ركبت التاكسي، شائب سائق سيارة، شائب بدوي وقف على الإشارة، وقفت سيارة كأنهما صديقان، فسلم بعضهم بعضا، فسأل صاحبي يسأل الثاني كيف الموسم؟ موسم الحج. قال بارد، اليوم ربعت بقطع 20 ريال. هذا يظن هذا عجمي لا يفهم شيء عربي. قال صدقت، هذا أول باكستاني ركب معي، عرف من شلوار والقميص. قال هذا أول من ركب معي، أطوف ساعة، وكانت الساعة 11. لما تحركت السيارة قال له لا تحزن، كفى بنا شرفا جوار رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكيف أبكاني؟ كفى بكم شرفا أنه منكم بلغتكم في بلدكم. فلا ينبغي للعرب أن يتنافسوا في الدنيا وأن يدنسوا، لا ينبغي لهم أن يدنسوا أرواحهم وقلوبهم وأجسادهم وصحفهم بمعصية الله. نحن أبناء العجم، أبناء الوثنيين، أنتم أبناء الموحدين. لو قلتم لصدقتم وصدقتم. أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع، إذا جمعتنا يا جرير المجامع. ما منع الله تعالى طلب الدنيا، منع التنافس، لا تنافس يا عبدي. ايش تفعل؟ تتنافس في السراب، تتنافس في بيت العنكبوت، تتنافس في الدنيا الدنية لا تساوي جناح بعوض. فالأنبياء أخبرونا الله إلهكم ومالككم وخالقكم اطلبوه، ومالككم وخالقكم اطلبوه. ليس كمثله شيء، أحد في ذاته، أحد في صفاته، أحد في ملكه، أحد في بطشه، أحد في عقابه، أحد في عطائه، أحد في سمائه، أحد في أرضه، أحد في عرشه، وأحد في خزائنه، وأحد في علمه، وأحد في شرقه، وأحد في غربه، وأحد في شماله، وأحد في جنوبه. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. فإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. من هو؟ الله. كيف هو؟ لا إله إلا هو. هل أحد مثله؟ لا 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 لا، له الأسماء الحسنى، له الأسماء الحسنى. قاهر بلا معين، يدبر بلا مشير، لا يشارك في ملكه أحد، لم يتخذ صاحبة ولا ولد. حي قيوم، قائم بذاته، حي بذاته، قائم بذاته، قيوم بذاته، عليم بذاته. علمه أكمل وأتم، علمه
أوسى وأتم، ورحمته وسعت كل شيء، وأحاط بصره بجميع المرئيات. لا يعزب عن ربك من مثقال ذرة، لا يعزب عن ربك من مثقال ذرة. ملك الملوك، شهنشاه، شهنشاه، شاهانشاه. إن قلت لا إله إلا الله، لما قلت لا إله إلا الله حبستني لا إله إلا الله، ما جعلتني حرا قيدا وحددا وسنت لي سنن، وأحلت لي حراما وحرمت لي حراما، وحدت لي حدودا، لا أتجاوز الحدود ولا أخالف السنن ولا أتجاوز حد ما حددته لا إله إلا الله. شمي گویا مسلمانم بلرزم که دانم مشکلات لا إله إلا الله قول لو وضعت في كفة والسماوات السبع بملائكتها والعرش واللوح والقلم والكرسي والجنة والنار وجبريل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت وحملة العرش والجنة بنعيمها وأنهارها وثمارها وأشجارها وحورها وقصورها وحيطانها ومراكبها وخيولها وبجميع ما فيها، والنار بلهبها وجمراتها وحديدها وغسلينها وحميمها وغساقها وملائكتها وعذابها ونكالها وجميع ما فيها من العذاب، وآخر من شكله أزواج. كل الجنة في كفة والنار في كفة والسماء في كفة والملائكة في كفة والعرش واللوح والقلم والكرسي في كفة، ودنياكم ودنيانا في كفة، دنيا دبي ودنيا لاهور في كفة، دنيا باكستان ودنيا العرب في كفة، أمريكا في كفة، إفريقيا في كفة، أستراليا آسيا في كفة، أوروبا في كفة، البحار في كفة، والجزائر في كفة، والصحارى في كفة، والجبال في كفة. هاي ايش يصير؟ لرجحت بهن لا إله إلا الله، لرجحت بهن لا إله إلا الله. أتعلموا لا إله، أحبوا ربكم، أحبوا ربكم، أحبوا ربكم. أترون كيف يحب العباد؟ أترون كيف يحب خلقه؟ يقول يا عباد يا عبادي، لا أستطيع أن أقدم إليكم عسيلة هذا الكلام والمحبة التي تقطر كالعسل من هذا الكلام، ليس لها ترجمان لا بالعربي ولا بالأردو. يا عبادي يا عبادي، من؟ المتقون، الصالحون، المجاهدون، الشهداء، أهل الدعوة. يا عبادي يا عبادي، من؟ الذين أسرفوا على أنفسهم. سبحان. تأملوا كلمة علا، تأملوا في كلمة علا. ايش معنى علا؟ 60 سنة، 80 سنة، 20 سنة، 30 سنة، 90 سنة، 100 سنة، ما مرت حسنة بجنبه، ليس عمل حسنة، ما مرت حسنة بجنبه. علا، هذه علا. سيطرت السيئات ودفنوا في سيئاتهم، دفنتهم سيئاتهم في قارهم، فما بقي لهم من الحسنات شيء. يا سبحان، يقول يا عبادي من؟ المسرفون. من؟ ما قال يا عبادي المسرفون، لا، لم يقل يا عبادي الفاسقون، لا يا عبادي الذين أسرفوا على، دفنوا أنفسهم في المعاصي والمنكرات والزنا والخمر والرقص والأغاني
الذين ظلموا أنفسهم. مظالم ايش يقول؟ وأعذبكم عذابا شديدا، وأعذبكم أقتلكم قتلا، وأعذبكم عذابا. لا ايش يقول؟ لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. لا تقل من يغفر لي، ما دام ربك غفار لا تقل من يغفر لي ذنوبي وهي أمثال الجبال. إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. انظروا إلى محبة ربكم للفاسقين للمسرفين، فكيف للمطيعين؟ كيف للمطيعين؟ أقول كيف للمطيعين؟ يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي. سبحان الله، نحن ما رجعنا إلى دبي، نحن جئنا دبي. الرجوع يدل على انتظار، والمجيء لا يدل على انتظار. الرجوع يدل على أنه من أهل هذه البلدة. إذا خرج الجماعة من دبي يقال لهم متى رجعتم؟ وإذا نحن أتينا لا تقولون متى رجعتم، تقولون متى جئتم، متى وصلتم، متى أتيتم. فإذا ذهب أهل دبي يقال لهم متى رجعت، فيقول ارجعي أيتها النفس المطمئنة ارجعي. كنت معي، كنت عندي، أرسلتك إلى دبي لأختبرك اختبارا تغرك زينتها وزخرفاتها أو لم تزل لا تزال تتعلق بي. فلما رآه واختبره وامتحنه ووجده صادقا وصافيا وكاملا، فقال بس خلاص ارجعي. أين؟ إلى ربك وهو في الانتظار. ارجعي إلى ربك بأي كيفية؟ كالمجرم كالسارق؟ لا، راضية مرضية راضية. أين وصل مرتبته؟ الله يقول راضية. ألا أنت راضية عني وأنا راض عنك. أنت أيتها النفس راضية عني وأنا راض عنك. أين أذهب الآن؟ فادخلي في عبادي. أين هم؟ وادخلي في جنتي. هل أموت؟ لن تموت. احيا ولا تموت، عش ولا تموت. فالدنيا ولو كانت جنة يموت أهلها. فيا مشايخ الكرام، الأنبياء أخبرونا، محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أخبرنا. الله إلهنا، الله مالكنا، الله مسجودنا، الله معبودنا. لا نعبد إلا إياه، ولا ندعو إلا إياه، ولا نلجأ إلا إليه، ولا نرغب إلا فيه، ولا نخشى إلا الله، ولا نسأل إلا ربنا، ولا نطلب إلا ربنا، ولا نعبد إلا ربنا. فهو مطلوبنا وهو مقصودنا. كيف يكون مقصدي؟ متى؟ إذا أطعت محمدا صلى الله عليه وسلم في الملبس والمأكل والمشرب، وغيرت حياتي واقتديت بهدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أحبه الله جل جلاله، أحبه وأحب طريقته. من اتبعه فاز فوزا عظيما. حافظ على حياته كله،
حافظ على حياته كله. نترك زي العرب ونترك زي العجم ونترك زي القبائل ونترك زي الأسرة والعشيرة. عندنا بس واحد هو في السماء واحد ربنا، هذا في الأرض واحد نقتدي به نقتدي به نقتدي به. يرى علينا سيما محمد صلى الله عليه وسلم، يرى علينا طاعته، هديه، اتباعه، اسلوبه، سيرته، منهجه، كلامه في كل شيء. كيف كان ليله؟ قم الليل إلا قليلا. كيف كان نهاره؟ قم فأنذر وربك فكبر. كيف كانت صلاته؟ كيف كانت صلاته؟ ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، ما أطولها ما أطولها حتى منعه ربه، لا تزل صلاتك حتى تشقى. كيف كلامه؟ كيف خلقه؟ إنك لعلى خلق عظيم. فهو أخبرنا وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها، رسول الأولين والآخرين، لرسول العرب والعجم، رسول العرب والعجم، رسول الأولين والآخرين. ينسى كل رسول أمته يوم القيامة. هذا نبينا لا ينسى أمته، ما نسي في الدنيا ولا عند الموت ولا يوم الحساب. يقول الأنبياء نفسي نفسي، وهذا يقول يا رب أمتي أمتي. فهو رسولنا صلوات الله عليه وسلامه بين طريق الحياة، ما بين فقط صلوا كما رأيتموني أصلي، حتى بين كيف الجلوس. ما قد رجله في المجلس أبدا، ولو طال المجلس يقعد متربعا ولا يمد رجليه أبدا. احترام إكرام لمن هو دونه. لم يشر أحد بإصبعه أحد، إذا أشار إلى أحد أشار بكفه، أشار بكفه. لم يشر بإصبعه. إذا خاطبه أحد عن يمينه فلم يلفت إليه بعنقه ولا بعينه، بل يلتفت التفاتا كاملا ثم يقول لبيك. إذا ناداه أحد عن يساره فلم يتوجه إليه بوجهه وعينه، بل التفت إليه بصدره بقلبه ثم قال لبيك. يمشي متواضعا يقارب الخطى، أبيض الوجه أزهر اللون، كث اللحية، ما قص لحيته في حياته أبدا. ما هذا العشق؟ ما هذا المحبة يا أخوان؟ سامحوني اعذروني، ما عرفنا المحبة. أخبرهم طائسة بوسيد مجنون خلق برصد هيك سود. هذا شاعرنا. طائسة بوسيد مجنون خلق برصد هيك سود. این سبه در کوه لیلا گاهی گاهی رفت بود. يقول شاعرنا قيس ليلى وجد يقبل الكلب وقدمه، يقبل كلبا قدمه، فقال الناس متحيا يا مجنون يا مجنون أتقبل نجسا وقدمه؟ ايش تفعل؟ فقال ايش قال؟ این سبه در کوه لیلا گاهی گاهی رفت بود. قال هذا الكلب يمشي احيانا في طريق ليلى فأحبه بسبب مشيته على طريق ليلى فأقبله. هذه مبالغة. الشاعر قال أنا أقول كلامه. هو ايش قال؟ في حب المرأة، في حب المرأة ثانية مسكين. أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار. وهل تبكين ليلى إذا مت قبلها؟ وقام على قبر النساء النوائح كما لو أصاب الموت ليلى بكيتها. وجاد لها دمع من العين سافح وأغبط من ليلى بما لا أناله. بلى كل ما قرت به العين طائح ولو أن ليلى الأقيلية
فسلمت علي ودوني جندل وصفائح، فسلمت تسليم البشاشة أو زقاء، إليها صدى من جانب القبر صائح. هذا طه وتلف وأتلف حياته في حب المرأة، وهذا رجل يحب الله ورسوله. اسمه هو ايش يقول؟ هذا خبيب مسلوب على الخشب. انظروا اسمعوا، هو يقول: وقد خيروني الكفر والموت دونه، وقد هملت عيناي من غير مجزعي، وما بي حذار الموت إني لميت، ولكن حذاري جحم نار ملفع، فلست بمبد للعدو تخشعا، ولا جزعا إني إلى الله مرجعي، فذا العرش صبرني على ما يراد بي، فقد قطعوا لحمي وقد بان مدمعي. هذا على الخشب ينادي يحب الله ورسوله، محبان شتان بينهما. فلما رفعوا رماحهم وهو متجها إلى القبلة، قال أبو سفيان: حولوه عن القبلة، حولوه. فحولوا الخشب وهو مسلوب، والموت قد اقترب. في هذه الحالة مطمئن، وبدأ ينشد بيتين يقول أبو سفيان: ما إن أبالي حين أقتل مسلما، ألا أي جنب كان لله مصرعي. ليش؟ وذلك في ذات الإله، وإن يشاء يبارك على أوصال شلب ممزعي. هذا عاشق وذاك عاشق، هذا أحب الله ورسوله وذاك أحب المرأة، أتلف حياته، وهذا أحب الله ورسوله. لما رفعوا الرماح قال: اللهم بلغ سلامي محمدا، اللهم بلغ سلامي محمدا. فنزل جبريل وقال: يا رسول الله، إن خبيبا يقرئك السلام وقد قتلته قريش. فرفع يديه وقال: عليك السلام يا خبيب، عليك السلام يا خبيب، عليك السلام يا خبيب. ما قص لحيته، حبك الشيء يعمي ويصيب. ما قص لحيته، كث اللحية، رجل الشعر، يحب البياض، عمامته بيضاء في أكثر حياته، لبس السوداء على العيدين، في العيدين، في الأسفار، عامة لباسه أبيض، حبب إليه البياض، يرتدي بردائين، يلبس القميص والإزار. مرة لبس السروال فأحبه، أزهر اللون، أزج الحواجب من غير قرن، أقنى العرنين، وذيع الفم، براق الثنايا، إذا ابتسم يتلألأ نور من ثناياه. سهل الخدين، كف اللحية، في عنقه سبع، في عينيه أدعج، أشكل، أحور، أهدب، شديد سواد الشعر، ليس بالطويل ولا بالقصير، ولكن لو قام أطول الناس بجنبه قال رسول الله عليه صلى الله عليه وسلم: ما رؤي أحد بجنبه أطول منه. وسيم قصيم. ايش معنى وسيم؟ من لم تشبع برؤيته العين، وسيم. ايش معنى قصيم؟ قصيم. ايش معنى قصيم؟ من احاط بجميع جوانبه الحسن والجمال يسمى قصيم. حسن الخلق، وسيم، قصيم، لم تعبه خجلة، ولم تزر به سقلا، ليس نحيفا سقلا، ليس ذا بطن خجلة، سواء البطن والصدر، ليس كزماننا هذا البطن يمشي شمال وهو يمشي جنوب. سامحون، أكل رز سمك، رز لحم، بدأ يكبر، يذهب
صاحبنا يمينا والبطن يسارا. كان سواء البطن والصدر، طويل السندين، سائل الأطراف، شتن الكفين والقدمين، مسيح القدمين، خمصان الأقمصين، ينبو عنهما الماء، يمشي تكفيا متواضعا يقارب الخطى، يغض بصره يغضي حياء، ما يرفع بصره حتى في الرجال. فايش فعلنا نحن في زماننا هذا؟ فسدت العيون. اذا فسدت عين يفسد القلب، اذا صلحت العين صلح القلب. واذا جلس يتكلم يحرك اليمنى واليسرى، يضرب بإبهامه اليسرى في بطن كفه اليمنى، هذه عادته. يتكلم ويحرك يديه، هذه عادته الطبيعية بلا إرادة. جالس فيحرك. إذا حزن قبض على لحيته باليمنى وتأوه. إذا حزن هذه جلسته. إذا فرح استنار وجهه، إذا غضب تحرك عرقه. ها هنا يضره الغضب. ما أحببناه ما عشقناه، سنة لا بأس، شيخ سنة لا بأس. طيب أنا أخرج الهواء من عجلة واحدة، سيارة مرسيدس جديدة، كم يساوي؟ 200,000. فأخرجت الهواء، كم قيمة الهواء؟ بلاش، مجان. طيب جاء الشيخ أبو حمدان يقول للسائق سوق، ويقول شيخ الهواء غير موجود، ويقول لا بأس هواء مجانا، هذا قيمتها 100,000، لا بأس سوق. تقول يا شيخ أنا رجل فقير عندي بذور صغار، سوق أنت. ليش تنقلب؟ لما تنقلب؟ هواء نقصت، كم قيمتها في 200,000؟ ليس بشيء. لو كانت الهواء تقلب السيارة، هاي ترك السنة لا يفعل فيها شيء. لست بمفتن حتى أفتي بالحلال والحرام، ولكن حبك الشيء يعمي ويصم. أبو نواس يقول أجد الملامة في هواك لذيذة. فيا مجنون، لما تجد الملامة في هواها لذيذة؟ يقول حبا لذكرك فليلمني اللب. هذا حبيب الله أحبه ربه، كيف لا نحبه؟ حياته موجود، موضوع النقاط على كل حرف، ما تركنا في الغماء ولا في الظلام، بل تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها. هو أخبرنا الله خالقكم، هو أخبرنا خلقتم للعبادة، هو أخبرنا يا أمتي أنتم أخرجتم للناس، أنتم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ويا أمتي أنتم الشهداء فليبلغ الشاهد الغائب، ويا أمتي أنتم الشهداء بلغوا عني ولو آية، ويا أمتي أنتم الشهداء ألا وإن ربي داعي وإنه سائلي هل بلغت؟ فقولوا يا رب قد بلغت فليبلغ الشاهد الغائب. وهو أخبرنا يا أمتي أنتم الشهداء، ويقول إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، ثم مد يديه إلى السماء ودعانا دعوة يا له من دعوة. ايش يقول؟ نظر الله امرأ سمع مقالتي، نظر الله أكبر. يا أهل اللغة انظروا ايش هذه الكلمة، نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها ثم أتاها كما سمعها، فرب مبلغ أوعى من سامع، رب حامل فقه غير فقيه، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. هو أخبرنا إن الحياة بعد الممات، هو أخبرنا إن للحق للوالدين على الولد، هو أخبرنا
من زار والديه صباحا لم يخدمهما لم يسألهما شيئا فتح له بابان من الجنة. فقط زيارة الوالدين، فقط زيارة الوالدين. هو أخبرنا أي نفقة أعظم أجرا من الإنفاق في الجهاد في سبيل الله؟ قال الله ورسوله أعلم. قال إنفاق الولد على والديه أعظم أجرا من النفقة في الجهاد في سبيل الله. هذه الحياة الطيبة، هذا الخبر من حبيبنا صلوات الله عليه وسلامه، ليس من العلوم العصرية. ما علمونا من الوالد من الوالدة. الجنة أين؟ تحت أقدام الأمهات. الجنة أين؟ تحت أقدام الأمهات. دخل في الجنة حبيبنا رؤية، سمع قراءة القرآن فقال من القارئ؟ قيل نعمان بن حارثة. قال وهو في مدينة، كيف بلغ صوته الجنة؟ قيل له بار بأمه، بار بأمه. خدمته لوالدته أوصلت صوته في الجنة. كيف كان يخدم أمه؟ يغسل ثيابها، يطبخ طعامها، يعجن عجينا لها، ويدهن في رأسها وينتشطها ويخرج القمل، يسمى القمل، ويخرج القمل ويخدمها كالخادم. لا يشغل زوجته لخدمة الوالدة بل يخدمها بنفسها، ويطعم لها طعام، يقعد بين يديها يأخذ لقمة ويطعمها، يأخذ لقمة ويطعمها. هذا أوصل صوته في الجنة وهو في مدينة المنورة. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. هذه الآية فهمته لا من الكتاب ولا من التفسير، فهمته من زمن الجاهلية. لما كنت أدرس الكلية أذهب للصيد كما يذهب الأعبار، عندهم قرب وعقاب، فهم يصطادون الحبارة، نحن بالبندقية وتيتر. ايش تيتر بالعربية؟ تيتر فري. فإذا أصابته رصاصة فيسقط، هذا الطير يسقط. لما يسقط فيخفض جناحه متواضعا متذللا ويرخي عنقه وينظر إلى الصياد رحمة. الآن أنا في يدي، اذبحني أو اتركني. هل للإنسان جناحا؟ هل للإنسان جناحا؟ فإيش يقول؟ واخفض لهما جناح الذل من الرحمة لا من المصيبة. ايش المصيبة؟ الوالد يقول كذا. ايش المصيبة؟ الوالدة تقول كذا. من الرحمة كالطير. فرأيت مرارا في حياتي كيف يسقط الطير وكيف يتواضع وكيف تنكسر قوته وهمته ويقول بلسان الحال افعل ما تشاء. من هنا فهمت جناح الذل. لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. قال عليه الصلاة والسلام يا ليت أمي حية فخدمتها، يا ليت لي والدين فأخدمهما أو أحدهما وقد قمت في صلاة العشاء وافتتحت الفاتحة وفتح الباب وطلعت أمي ونادتني يا محمد فقطعت فريضتي فقلت لبيك يا أمي. هي تذهب وأمك مريض، بس أنا شغل
جاء رجل ويقول لحبيب الله يا رسول الله كان ظهري راحلة لأمي وطفت معها وحججت معها وكملت لها مناسك الحج، هل أديت حقها؟ ايش قال؟ لا قطرة واحدة من ثديها. قطرة واحدة كم يمص؟ سنتين. هل يستطيع أحد أن يعد القطرات؟ يقول ما قطرة واحدة ولا قطرة واحدة. هي الحياة، هي حياة. كان أبو هريرة إذا خرج من بيته فيزور أمه يقول السلام عليك يا أمه، رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول وعليك السلام يا ولدي ورحمك الله كما أكرمتني كبيرا وكما بررتني كبيرا. فإذا رجع فدخل بيتها يقول السلام عليك يا أمي، رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول عليك السلام يا ولدي ورحمك الله كما بررتني كبيرا. هذه الحياة الطيبة علمنا رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم